شفت وحش وأنا مشوه. نعم؟ مشوه. من شو مشوه؟ من الزواج. أنت طفلة عمرها 12 سنة. أنت كنت فهمانة شو عم بيصير؟ شافوا أبي وحكوا وهيك وتجوزنا. بتعرف إنه بنتك ربطوها؟ لا. خبرتك؟ لا. لا. أنا عم بقول لك. اطلبوا لي علي، قولي له أمل، شو بدك تقولي له؟ أنا ما بدي إياه، طلقني علي. اسمع على مرتك شو عم بتقول لك، طفلة عمرها 12 سنة تستنجد. قضيتك قضية رأي عام يا علي، طلق أفضل.